السلام عليكم. موضوع اليوم مهم بزاف كيتعلق بالشخير. الشخير فيه اللي عادي وفيه اللي عنده مضاعفات خطيرة على القلب والدماغ. لاحظوا معايا هاد التخطيط ديال الشخير. في الاول تيبدا الشخير يجهد وتيضيق النفس، ثم كيتوقف بالمره مده كتزيد على 40 ثانيه، كتضعف فيها الدقات ديال القلب وتينقص الاكسجين، ثم كيضطر المريض يفيق على غفله باش يسترجع النفس ديالو، وهنا كيطلع التونسيون وتيوقع اضطراب ديال دقات القلب. هادشي تيمكن يوقع للانسان اللي تيشخر وكيتخنق بلا ما يشعر، حيت كيعيش واحد الحاله ديال توتر لا ارادي في النعاس، وفي الغالب تيفيق ما شبعانش نعاس او عنده الم في الراس والارهاق وتيكون سريع الانفعال. اضطراب الدقات ديال القلب كيسبب تجلط الدم فيه، وهاد الجلطه كتمشي في العروق حتى للدماغ وكتسدهم وكتسبب شلل نصفي، تيكون هو السبب في اكتشاف مشكل في القلب اللي سببه هو السيندروم دابني السومي او ما يصطلح عليه متلازمه اضطراب التنفس خلال النوم. التشخيص كيعتمد على جوج الامور. اولا الفحص بالمنظار، كنبحثوا فيه على الجلود او الحلقم كبار او مشكل في اللها الحبال الصوتيه، ثم كنشوفوا الفك السفلي ياك ما فيه شي مشكل، ثم كنديروا تخطيط ديال الشخير خلال النوم سميتو بوليسومنوغرافي، كيعطينا فكره على درجه الخطوره ديال الشخير. قبل من الوسائل العلاجيه نذكروا بعض الوسائل الوقائيه اللي كتنقص من حده الشخير. اولا علاج الحساسيه ديال الانف والحلق، ثانيا علاج السمنه بالريجيم والرياضه، ثم النعاس على الجنب اليمين ماشي على الظهر، وتجنب الادويه اللي كتنعس بزاف حيت كترخي العضلات ديال الحلق. والجراحه عندها اهميتها في حاله الجلود والحلقم اللي كبار. جهاز تقويم الفك كيعطي نتائج مقبوله، خاصه اذا تصوب عند الاورتودونتيست، حيت كيشد الفك ومعاه جدر اللسان باش ما يرجعوش للور ويسدوا الحلق في النعاس. اخر وسيله علاجيه سميتها سيبا او جهاز ضخ الهواء المجيب، كنعطيوه في الحالات الخطيره. هو عباره على ماسك كيلبسو المريض في النعاس، موصول بآلة كترفع الضغط في الحلق والمسالك الهوائيه باش تبقى مفتوحه. زائد بطبيعه الحال علاج المضاعفات اللي تكلمنا عليها في الاول بحال ليبرتونسيون ولي تروبل دو ريتم كاردياك. دمتم في رعايه الله، والى لقاء جديد باذن الله.